بشار حافظ علي الأسد ولد في 11 من سبتمبر 1965. هو الرئيس السابق للجمهورية العربية السورية. بدأ حكمه في 17 من يوليو عام 2000، وحتى الإطاحة به في 8 من ديسمبر 2024 بعد أن انتخبه الفرع السوري لحزب البعث العربي الاشتراكي أميناً قطرياً عاماً له، خلفاً لوالده حافظ الأسد الذي كان رئيساً لسوريا من عام 1971 إلى 2000، وشغل كذلك منصب القائد العام للجيش والقوات المسلحة السورية. ولد بشار الأسد ونشأ في دمشق، وتخرج في كلية الطب بجامعة دمشق، ونال شهادتها عام 1988، وبدأ العمل طبيباً في الجيش السوري. وبعد 4 سنوات التحق بالدراسات العليا في مستشفى ويسترن للعيون في لندن، وهو متخصص في طب العيون. في عام 1994 بعد وفاة شقيقه الأكبر باسل في حادث سيارة، استدعي بشار إلى سوريا لتولي دور باسل وريثاً للحكم. التحق بالأكاديمية العسكرية، وتولى مسؤولية الوجود العسكري السوري في لبنان عام 1998. وفي 10 من يوليو عام 2000 انتخب رئيساً خلفاً لوالده الذي توفي في منصبه قبل شهر. دعت الولايات المتحدة والاتحاد الأوروبي وغالبية جامعة الدول العربية إلى استقالة الأسد من الرئاسة بعد أن أمر بالقمع والحصار العسكري لمتظاهري الربيع العربي، مما أدى إلى الحرب الأهلية السورية عام 2011. أفاد تحقيق أجرته الأمم المتحدة أثناء الحرب الأهلية السورية بالعثور على أدلة تورط الأسد في جرائم حرب. وفي يونيو 2014 أدرج الأسد في قائمة لوائح اتهام بارتكاب جرائم حرب ضد مسؤولين حكوميين ومتمردين تم تسليمهم إلى المحكمة الجنائية الدولية. رفض الأسد الادعاءات بارتكاب جرائم حرب، وانتقد التدخل بقيادة الولايات المتحدة في سوريا لمحاولة تغيير النظام. وفي 16 من يوليو 2014 أدى الأسد اليمين الدستورية لولاية ثالثة مدتها 7 سنوات بعد حصوله على 88% من الأصوات في أول انتخابات رئاسية متنازع عليها في تاريخ سوريا البعثية. وجرت الانتخابات في المناطق التي تسيطر عليها الحكومة السورية في الحرب الأهلية الجارية في البلاد فقط، ووصفتها المعارضة السورية وحلفاؤها الغربيون بأنها انتخابات صورية، في حين صرح وفد دولي من المراقبين من أكثر من 30 دولة بأن الانتخابات كانت حرة ونزيهة. تصف حكومة الأسد نفسها بأنها علمانية، في حين ادعى آخرين أن الحكومة تستغل الاضطرابات الطائفية في البلاد وتعتمد على الأقلية العلوية النصيرية للبقاء في السلطة. في نوفمبر 2024 شن تحالف من المعارضة السورية هجمات على مناطق سيطرة النظام للإطاحة بالأسد، نتج عنها سقوط حلب فحمص بأيدي المعارضة. وفي مساء 7 من ديسمبر 2024 انتشرت أنباء على نطاق واسع تفيد بانهيار نظام الأسد وفراره من البلاد، بعد أن بدأت قوات المعارضة السورية في التوغل في دمشق بعد أن سيطرت في اليوم نفسه على درعا والسويداء. وفي فجر 8 من ديسمبر 2024 أعلنت المعارضة السورية المسلحة أنها أسقطت بشار الأسد بعد دخول قواتها إلى العاصمة وسيطرتها على مقر الإذاعة والتلفزيون الرسمي، وتأكيدها أن ضباط النظام وعناصره انسحبوا من مقر قيادة الأركان في دمشق. وبدأت مآذن جوامع دمشق تصدح بالتكبيرات والتهليلات.
أعد حافظ والد الأسد من عائلة ريفية فقيرة ذات خلفية علوية، وارتقى من خلال صفوف حزب البعث ليتولى السيطرة على الفرع السوري للحزب في الثورة التصحيحية عام 1970، وبلغت ذروته بصعوده إلى الرئاسة السورية. وقد رقى حافظ مؤيديه داخل حزب البعث، وكثير منهم من ذوي الخلفية العلوية. بعد الثورة تم تنصيب رجال أقوياء علويين، بينما تم إبعاد السنة والدروز والإسماعيلية من الجيش وحزب البعث. بعد وقت قصير من وفاة باسل أخو بشار، قرر حافظ الأسد جعل بشار الوريث الجديد للحكم. وعلى مدى السنوات ال6.5 القادمة وحتى وفاته في عام 2000، أعد حافظ ابنه بشار لتولي السلطة. لتأسيس أوراق اعتماده في الجيش، التحق بشار بالأكاديمية العسكرية في حمص عام 1994، وتم دفعه من خلال الرتب ليصبح عقيد في الحرس الجمهوري السوري النخبة في يناير 1999. ولإنشاء قاعدة سلطة لبشار في الجيش تم إجبار قادة الفرق القدامى على التقاعد، وتولى ضباط علويون شباب جدد ذوي الولاء له محلهم. وفي عام 1998 تولى بشار مسؤولية ملف لبنان السوري الذي كان يتولاه منذ السبعينيات نائب الرئيس عبد الحليم خدام، الذي كان حتى ذلك الحين منافساً محتملاً للرئاسة. من خلال تولي الشؤون السورية في لبنان، تمكن بشار من دفع خدام جانباً وإقامة قاعدة لسلطته الخاصة في لبنان. وفي العام نفسه، وبعد مشاورات مع السياسيين اللبنانيين، نصب بشار إميل لحود، وهو حليف مخلص له، رئيساً للبنان، ودفع رئيس الوزراء اللبناني السابق رفيق الحريري جانباً بعدم وضع ثقله السياسي وراء ترشيحه رئيساً للوزراء. تحالف بشار الأسد مع الغرب خلال الحرب على الإرهاب، وكانت سوريا موقعاً رئيسياً للترحيل غير العادي من قبل وكالة الاستخبارات المركزية للمشتبه في انتمائهم للقاعدة، والذين كان تم استجوابهم في السجون السورية. وفي عام 2005 اغتيل رفيق الحريري رئيس الوزراء اللبناني السابق. وذكرت صحيفة كريستيان ساينس مونيتور أن سوريا اتهمت بقتل الحريري، وأن خلال الأشهر التي سبقت الاغتيال هبطت العلاقات بين الحريري والرئيس السوري بشار الأسد وسط مناخ من التهديدات والتخويف. وذكرت هيئة الإذاعة البريطانية BBC في ديسمبر 2005 أن تقريراً مؤقتاً للأمم المتحدة ورط مسؤولين سوريين، في حين أن دمشق نفت بشدة تورطها في السيارة المفخخة التي أودت بحياة الحريري في فبراير. بدأت الاحتجاجات الجماهيرية في سوريا في 26 من يناير 2011، ودعا المتظاهرون إلى إجراء إصلاحات سياسية واستعادة الحقوق المدنية، فضلاً عن إنهاء حالة الطوارئ التي كانت قائمة منذ عام 1963. تم تحديد محاولة واحدة في يوم الغضب في الفترة من 4 إلى 5 فبراير، على الرغم من أنها انتهت بشكل هادئ، ولكن الاحتجاجات التي جرت في 18 و19 من مارس هي الأكبر في سوريا منذ عقود، وردت السلطة السورية بالعنف ضد مواطنيها المحتجين. فرضت الولايات المتحدة عقوبات محدودة على حكومة الأسد في أبريل 2011، أعقبها الأمر التنفيذي لباراك أوباما اعتباراً من 18 من مايو 2011، الذي استهدف بشار الأسد تحديداً و6 مسؤولين كبار آخرين. وفي 23 من مايو 2011 اتفق وزراء خارجية الاتحاد الأوروبي في اجتماع عقد في بروكسل على إضافة الأسد و9 مسؤولين آخرين إلى قائمة بحظر السفر وتجميد الأصول. وفي 24 من مايو 2011
فرضت كندا عقوبات على القادة السوريين بمن فيهم الأسد. وفي 20 من يونيو، واستجابة لمطالب المحتجين والضغوط الخارجية، وعد الأسد بإجراء حوار وطني يشمل التحرك نحو الإصلاح وإجراء انتخابات برلمانية جديدة وتعزيز الحريات، كما حث اللاجئين على العودة إلى ديارهم من تركيا، مع التأكيد لهم على العفو وإلقاء اللوم على عدد قليل من المخربين في جميع الاضطرابات. وفي يوليو 2011 قالت وزيرة الخارجية الأمريكية هيلاري كلينتون أن الأسد فقد شرعيته كرئيس للجمهورية. وفي 18 من أغسطس 2011 أصدر باراك أوباما بياناً خطياً حث الأسد على التنحي. في عام 2014 تصاعد الاستياء المتزايد تجاه الأسد بين العلويين بسبب العدد غير المتناسب من الجنود العلويين الذين قتلوا في القتال بين المعارضة وقوات الأسد القادمين من المناطق العلوية، والشعور بأن نظام الأسد قد تخلى عنهم، فضلاً عن الوضع الاقتصادي الفاشل، وأن هناك تقارير تتحدث عن فرار أقارب الأسد والعلويين ورجال الأعمال من دمشق إلى اللاذقية والدول الأجنبية. وكان رئيس المخابرات علي مملوك قد وضع تحت الإقامة الجبرية، واتهم بالتآمر مع عم الأسد المنفي رفعت الأسد ليحل محل بشار رئيساً للبلاد. وفي ظل حكم الأسد أصبحت سوريا داعماً قوياً للغزو الروسي لأوكرانيا، وكانت من بين 5 دول رفضت قرار الجمعية العامة للأمم المتحدة الذي أدان الغزو ودعا روسيا لسحب قواتها. وبعد يوم من بدء الغزو، وصف بشار الأسد العملية الروسية بأنها تصحيح لمسار التاريخ وإعادة للتوازن في النظام العالمي بعد تفكك الاتحاد السوفيتي، وذلك في اتصال هاتفي مع فلاديمير بوتين. في مارس 2023 قام الأسد بزيارة إلى الإمارات العربية المتحدة، والتقى بالرئيس الإماراتي محمد بن زايد آل نهيان. وفي مايو شارك في قمة جامعة الدول العربية وزار جدة في المملكة العربية السعودية، حيث استقبله ولي العهد السعودي محمد بن سلمان. وفي سبتمبر حضر الأسد حفل افتتاح دورة الألعاب الآسيوية في هانغزهو، والتقى بالرئيس الصيني شي جين بينغ. وأعلنت الصين وسوريا عن إقامة شراكة استراتيجية بينهما. في ديسمبر 2024 تصاعدت حدة العنف مجدداً، وكانت فصائل المعارضة بقيادة المجموعة الإسلامية هيئة تحرير الشام قد سيطرت على مدينة حلب، مما دفع بالرئيس السوري بشار الأسد المدعوم من روسيا إلى شن حملة ضربات جوية انتقامية. واستهدفت الضربات مراكز سكانية وعدة مستشفيات في مدينة إدلب الخاضعة لسيطرة المعارضة، وأسفرت حسب ما أفادت به منظمة الدفاع المدني السوري عن مقتل ما لا يقل عن 25 شخصاً. وأصدرت دول حلف الناتو بياناً مشتركاً يدعو إلى حماية المدنيين والمنشآت الحيوية لمنع المزيد من النزوح وضمان وصول المساعدات الإنسانية. وقد واصل الهجوم الذي شنته المعارضة في 27 من نوفمبر 2024 تقدمه في محافظة حماه بعد سيطرتهم على حلب. في 4 من ديسمبر 2024 اندلعت اشتباكات عنيفة في محافظة حماه، حيث خاض الجيش السوري مواجهات مع مقاتلي المعارضة لمنع تقدمهم نحو مدينة حماه المحورية. ومع ذلك تمكنت المعارضة من السيطرة على المدينة في 5 من ديسمبر، وأدت المعارك إلى نزوح واسع النطاق، حيث فر نحو 50,000 شخص من المنطقة، وسجلت أكثر من 600 إصابة. وفي 7 من ديسمبر 2024 غادر الأسد العاصمة دمشق قبيل سقوطها بيد المعارضة، وقررت روسيا منح اللجوء
إلى الرئيس السوري السابق بشار الأسد وعائلته لأسباب إنسانية. لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب ومشاركتنا آراءكم في التعليقات.